امرأة عندها passion معينة تتجرأ وتعمله، ما تقول مثلا انه يي بقدر يي ما بقدر، هيدي للرجال، هيدي ما في اعملها. الحياة مرة، واذا عندك passion go ahead. في passion، في إرادة، في will، في هيك خلص في شيء غير. يعني لما الواحد يحقق حلمه انه بتصير بتصير حياته احلى، بيتنفس. يعني نحن بهالموتو كانه كل weekend عم نسافر. كانت هواية مكبوته بشغله بال insurance. تعرفت على حدا، طلعت معه passenger مرة، ورجعت على البيت وقلت له جوزي والولاد خلص انا حاشتري هارلي. ردة الفعل كان انه كيف ام وعندك اولاد ونحن كبار ومدري شو. قلت لهم you will join me one day بهذا ال hobby. نحن ما بنتلقى انتقادات، بالعكس في تشجع كثير، وخاصة من الشباب. الشباب لما بيشوفونا عم نسوق بتلاقيهم بيساعدونا على الطرقات، انه بيزيحوا لنا، بيسهلوا لنا our ridings، وبينبسطوا بكيفوا. شوف هارلي هي مبادرة لذيذة عملوها الصبايا حتى يسوقوا معنا على الطريق، وبشجع يكون في عندهم group يكبر أكثر بعد لحتى بركي بتصير السواقة بالبلد كلها سوا أحسن. للمرأة العربية بدي أقول لها إنه ما تخاف من شيء، وإذا هي بدها تعمل تحقق حلمها فيها. يعني هلا إذا بنطلع ما رح أقول إنه إيه هينة ورح تصير من نهار للتاني، لا، بس هلا إذا بنطلع قد إيه العالم العربي نهار عن نهار عم بيتطور وعم ينفتح على بعض. وإذا بشوفوا reaction، يعني أنا مثلا سقت بالأردن، سقت بدبي، سقت بأبو ظبي، وسقت هيك، العالم، نظرة العالم عم تتغير، المرأة عم تتغير، العالم العربي عم يتغير. يعني هلا بالسعودية العالم عم بتسوق، النسوان بلشت تسوق، انعزمت كرمال تسوق بالسعودية. فيا امرأة تحرري فيكي، وكل شيء، مش القصص ما بتصير من نهار للتاني، بدها وقت بس بتصير.